شوفوا ما شاء الله. نقدم لكم اكيد قدام الكاميرا باش تشوفوا معنا جات مشمره. يلا جربوها وبالصحه. مرحبا بكم الزينات، كي عشيتو كي راكم دايرين. اليوم جبت لكم واحد الوصفة بنينه. شوفوا معايا في قدره كمية تاع الزيت، عندي الحار، عندي كمون، عندي فلفل اسود. غادي ندير لكم شطيطحه بوزلوف. شوفوا معايا بوزلوف تاعي اللي كنت اكيد نقيته شوطته bien كما راكم تشوفوا فيا على حسب افراد العائلة. صاي نطيبه bien، ça y est نطيب هذا البوزلوف تاعي مليح. درت زيت بعد ما هذاك البوزلوف تاعي طاب وفتته. شوفوا عندي هنايا الثوم اللي كنت رحيته والطوماطيس مرحيه. عندي هنا طماطم مصبره. هيا نقلي هذا الثوم والطوماطيس مرحيه والطوماطيس مصبره فوق النار. بعد ما قليت فوق النار نديرو شوية تاع كمون، شوية تاع فلفل اسود، نخلط بالمغرف تاع الحمص اللي كنت طيبته مع البوزلوف تاعنا. ها هو ça y est راه طايب. ça y est بالنسبة للبوزلوف تاعي راه طاب وفتته اكيد. ها هو هذه هي الشطيطحه تاعنا. نديره في النار يجمر 5 دقائق وتشوفوه جاهز ان شاء الله في صحن التقديم.